ملاعبي عنده un contrat professionnel في النجم الساحلي، que ce soit في l'équipe élite، la post-formation، ولا في ال formation cadets، juniors. donc فما lien مع centre de formation pour appuyer la politique تاع النجم الساحلي، هي تعمل على ال centre de formation نتاعها. وباش نكون مع سي فوزي مع staff technique الكل، خاطر c'est un travail d'équipe. بالنسبة لي انا نامن بال staff وبالمجموعه، وكل واحد il apporte du sien، وما فماش نجاح راه واحد ينجح وحده، حتى مدرب ولا حتى مسؤول ولا حتى. النجاح ديما نسبي، كل واحد il apporte sa touche مع personnelle. وان شاء الله مثلا نعطيك un détail، انا قبل ما نعمل الخطوة وما ناخذ décision هذه، قعدت انا وسي فوزي، انا قعدت انا وسي فوزي وحكيت انا وياه بالقدا، وما كنتش نجم ناخذ décision هذه كما قعدتش معاه. Orange.